اليوم راح نبارطاجي معاكم اقوى كريمة في الترطيب، تبييض وتنعيم. الناس اللي عندها مشكل في القدمين تاعها، يعني عندك تشقق في القدمين، عندك يديك حروشه، البشرة تاعك جافة، جبت لكم هذه الوصفة. هذه الوصفة راهي تاع الجدات، سهلة بسيطة والمقادير في متناول الجميع. البنات انا ندير كمية قليله وانتم ضاعفوا المقادير. عندي الشمعة، وعلى بالكم الشمع راه جد رائع في الترطيب. عندي حبه قارص قطعوها des tranches تكون صغيرة، وعندي كاس غير ربع زيت المائدة، زيت الصنقو ماشي زيت زيتون. هادو كامل نحطوهم في حمام مائي مده 20 دقيقة نص ساعة، وصفوها وحطوها في بوقال يكون نقي ويكون معقم وتقعد مدة طويلة، يعني من العام الفوق ما يصرالها حتى حاجة. ورطبوا بها حاشاكم رجليكم ويديكم يوميا، داوموا لي عليها، راح تشوفوا واحد الترطيب، تنعيم وتبييض. هاد الوصفة راهي تبيض البشرة. ان شاء الله الوصفة تاعنا اليوم تنال اعجابكم.